انطلقت اليوم الثلاثاء في العاصمة المصرية القاهرة أعمال القمة العربية غير العادية بمشاركة المغرب لمناقشة تطورات القضية الفلسطينية. هذه القمة التي جاءت بطلب من دولة فلسطين تهدف إلى بحث سبل دعم الشعب الفلسطيني وتوحيد الموقف العربي في مواجهة التحديات الراهنة. يمثل الملك محمد السادس في أشغال القمة وزير الشؤون الخارجية والتعاون الإفريقي والمغاربة المقيمين بالخارج ناصر بوريطة، إلى جانب وفد مغربي يضم محمد أيتو علي سفير المغرب في مصر والمندوب الدائم للمملكة لدى جامعة الدول العربية، وعبد العالي الجاحظ رئيس قسم المنظمات العربية والإسلامية بوزارة الخارجية. وتأتي هذه القمة بعد إعلان مصر استضافتها لهذا الاجتماع الطارئ بالتنسيق مع مملكة البحرين رئيس الدورة الحالية لمجلس الجامعة العربية. ويسعى القادة العرب من خلال هذا اللقاء إلى توحيد الصف العربي ودعم القضية الفلسطينية عبر بلورة خطة عملية لمواجهة التحديات في ظل التصعيد المستمر في الأراضي المحتلة. وكان وزراء الخارجية العرب قد عقدوا يوم أمس الاثنين اجتماعاً مغلقاً تحضيرياً للقمة ناقشوا خلاله الملفات الأساسية التي سيتم طرحها في الجلسة الرئيسية. تبقى الأنظار متجهة نحو هذه القمة وما ستسفر عنه من قرارات، فهل ستنجح في إيجاد موقف عربي موحد لدعم فلسطين في هذه المرحلة الحساسة؟ تابعوا معنا المستجدات، ولا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد.